عسلامة. اليوم باش نعمل لكم بيتيت روسيت تاع بتنجالة. تو البتنجالة وقتها في الصيف تربخ وكل شيء، تبدا ماشي غالية و ابوردابل، مش ماشي غالية، حسرة كي كانت ب 300 و 400 فرنك. مي بون، ناخذ كعبات بتنجالة نشويوهم، يعني نشويهم ديريكتومون بالقشرة نتاعهم كومبليتمون بالعنقود كل شيء. نشويهم مثلا جست نغسلهم ونحطهم في الطاجين على الغاز ونغطيهم. ايوا اللي تقوش عليه في الفور، تنجموا زيدا تشويهم في الفور ديريكتومون والا على شوايه. فوالا اون فوا تعملوا تشويو بالكدا، نجموا كاريمون نقشروهم assez facilement. فوالا نحيو القشره الفوقانيه، نجموا نخليوها راهو مي كي نحيوها خير، خاطر جينيرالمون لي بيستيسيد وكل شيء يلصقوا سورتو في القشره اكثر من الثمره الداخلانيه. دونك ديما فين ناخذوا حاجه ماهيش بيولوجيك يفو ميو نقشرو كي نجمو نقشرو. En plus, pour avoir une belle couleur فاتحة هكا، كولور حمصي، مش متبداش كحلة بالقشرة تكحلها، تطلع مش مزيانة برشا الكولور، با تري ابيتيسونت. فوالا تتحرق من برا راهي كومبليتمون، بس با غراف، تلقاها من الداخل مويلوز محلاها. فوالا c'est pas facile, c'est pas difficile du tout. جربوها وتفكروني. هذه هي الكعبة الأولى. الكعبة الثانية باغي، ناخذ الثمرة الداخلانية نلوحو القشرة. فوالا شفتوا ثمرة محلاها من الداخل صفرة، وبالقشرة تولي كحلة ما عادش. سامحوني راني ما نستعملش دي غون وحكايات وكل شيء، خاطر جيم بوكو مانيبولي لا نوريتور هكا بيديا وصوابعي دونك نغسل يديا قبل ما نبدا نحرك اي حاجه اي جي في. فوالا ça me fait plaisir. فوالا هذه توا القشره شادت برشا ثمره، نحيوها ونريكوبير لا شير والاخر طيشوه. تنجمو تعملو زوج كعبات، نجمو تعملو اكثر، سورتو كيف تفضل لكم بالدجاجه تعملو باغ اكزومبل لازانيا ولا مقرونه بالبتنجاله، يفضلوا لكم كعبات تلقاو تعملوا بيهم، تخليوهمش يفسدوا يذبالوا كل شيء ديريكت في الفور ولا على الغاز هكا. تاخذ حكايه 20-25 مينوت باش تطيب من الداخل بالكدا. فوالا c'est facile à faire. Et puis pour garder cette couleur وما تصيرش اوكسيداسيون وما يكحالش الشير هذه، ما تكحالش بعد الداخلاني نتاع كعبة البتنجان باش يقعد هكاكا اصفر ولونه مزيان. شنو نعملوا له؟ ايفيدامون نعملوا له ضربه قارص. فوالا هذوما القشور نمشيو للكومبوست ولا نرميهم للدجاجات. فوالا اي عصره قارص. اوبس فوالا باهي. الفاح نجم تعملو كيما بابا غنوج باغ اكزومبل، تحطو فيه شو اسمو السيزام، الجلجلان مرحي، بات دو سيزام. اذا كان عندكم، اذا كان ما عندكمش تنجمو تعملوه كيما اني هكا. شفت حتى ما غير فرشيتها تعملها هكا بالمغرفه ديريكتومون تتليق. جو ريفيان تو سويت، نغسل يديا ونرجع. الوغ شنو الفاح؟ الفاح ثوم وكرويه، يعني ديجا هرست. ديما الثوم والكرويه فما ناس يحطوا الثوم اون بودر ولا يخبيوه، منعرفش كيف انه يصبروه معجون ولا شنيا نتاع الثوم. يعني يظهر لي الثوم يلزم يتقشر على البلاصه ويلزم يتهرس مع الفاح اللي باش تحطو. يعني حطيت مغرفه نتاع قهوه كرويه هكا، نجمو تزيدو تاي سي فو فولي، وسنة ثوم هكا. بي نزيدوها شويه ملح
évidemment زيت الزيتونة. نحاول نحلك الفيح في وسط الزيت باش يزيد يعطي الفيحة متاعو. ديما ثوم وقت اللي نهرسوه مع الكروية ولا مع التابل ولا مع الكمون يعطي نكهة أخرى. ça n'a rien à voir مع تحط الثوم وحده ولا هكا تشيلو غاب وبعد تزيد شوية كروية ملحية. أما كيف تهرسوا مع بعضهم ديما أحسن. فوالا الوغ هنا نجمو تعملوا اللي عينكم فيه. نجمو ديريكتومون تاخذوا وتغسلوا الساعة الوحدة متاعكم. هذه ببغانوش تونسي بالثوم والكروية. شفت محليها الخبزة. الوغ نحطوها ونشوفو نزيدو ملح نزيدو قارص نزيدو شنو نزيدو. نجمو نعملو فوقو شوية كبار سي لون فو. سي بون. اني نقول نزيد شوية ملح مع عماد يقول يزيد دونك يزيد. ونجمو زيدا في سا كل الخليط اللي وريتهولكم هاك النهار ونجمو نفوحو بيه من الفوق. فوالا ça va donner un goût على ما بانو. تحبوا تزيدو كبار تزيدو عظيمة تزيدو حاجة تنقصو حاجة تعملوا معاه شوية بصل جويد وفيتو ريفونير وتخلطوه معاه سي اوسي نتصور يطلع تري بون. اني اسانسيلمون ننصح بالوحده بالبتنجاله خاطر تسهل الطبيعه باش الناس اللي عندهم مشاكل تاع كونستيباسيون يا ريان دو ميو. البتنجال ماذا بيكم نهار غير بنهار على الاقل فوزون كونسومي. دونك نجم تشويها وتخليها في الفريجيدير الكعبه هكايا نهارين ثلاثة أربعة وبعد تقشرها وتركحها آخر وقت اللي تجي باش تحط الطاولة متاعك. تنجم زاده تحطها في الكونجيلاتور مي يفو ميو لا ايفيدامون حطو في الكونجيلاتور كاش كيف في الخريف وقت اللي باش تبدا توفى هي خاطر يجي الشتاء ما عادش تلقاو البتنجاله نجمو تخبيوها في الكونجيلاتور حتى بالطريقه هذه. و لي زاليمون اللي هما كحل ولا حمر ولا عندهم الوان جينيرالمون تلقاهم انفع برشا للبدن فيهم برشا دي زانتي اوكسيدون دونك منصوحين كوم بريفونسيون وقايه من الكانسير. عافانا وعافاكم الله. فوالا un petit encas العشيه دي توست نجم تاكلوهم العشيه والا جوست hors d'œuvre une entrée في الفطور. فالو كويس كومبوتشا عاد ما يغيبش على الطاولة. فوالا فويي لي بول. باي باي.